عملت لكم اليوم بن سلطة تنجموا تاكلوها في حياتكم، طبق كامل متكامل. اقعدوا معايا وشوفوا طريقة التحضير. فورت بطاطا وسفناريا، قصيتهم جيدين، زدت عليهم قرينين فلفل مشوي حارين كان تحبوا تستعملوا الحلو، عظم مصموت، طماطم نحيت لها الزريعه وقصيتها جيدة. نحط المكونات الكل في صحين، نزيد عليهم جلبانه تفورها ولا تصمتها كيف ما تحب، كمية باهيه متاع تن، بصل اللي متوفر عندك اخضر ولا ابيض كيف ما تحب، شوية معدنوس مقصوصين جيدين، تحط الزيتون مقصوص الالوان كيما تحب، تنجم اخضر تنجم اكحل، شوية ملح، شوية فلفل أكحل، شوية زيت زيتونة، وتقلب المكونات الكل في بعضها. صدقوني من أبن ما تاكلوا حاجة بنينة وصحية، خاصة الجماعة اللي يحبوا يعملوا ريجيم وياكلوا كان سلايط. وإن شاء الله في وصفة أخرى، بسلامة.